السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء ورمضان كريم. وصفتنا اليوم رح نعمل أرز إيراني بالزعفران رائع جدا، ورح ندخن معه الكرز المجفف. وأيضا مشاهدينا رح نعمل تتبيلة الدجاج كمان إيرانية كمان لذيذة، وأيضا رح تكون رطبة. خليكم معنا لتشوفوا هيدي الوصفة. قبل ما نبلش بهيدي الوصفة ما ننسى نشترك بالقناة ونفعل زر الجرس، والمقادير أسفل الفيديو على يوتيوب. مثلنا لليوم بيقول صار بينهم خبز وملح. فهل يا ترى بهيدي الأيام إذا في ناس قعدنا معهم على مائدة الطعام مرة أو مرتين بيستاهل الموضوع أنه نوثق فيهم؟ أعطونا تعليقاتكم وآرائكم أسفل الفيديو. عندي أول شي هولي أفخاد الدجاج، وعندي هون ورق غار، رنفل، قرفة وهل. كمان بدي أضيف بصلة، شوي فلفل أسود، ملح، وبنضيف المي. هلا بنغطيهم شوي، نتركهم مفتوحين بهذا الشكل ليستووا عندي. هلا قبل ما يبلش يغلي عندي بدي اشيل هيدا الزفر. وهلا بدي ارجع غطي ليستوي عندي. هيدا الدجاج بعد 50 دقيقة عندي تقريبا استوى عندي، بده شي بسيط. هلا بدنا نكمل استوائه بالفرن. الخطوة اللي بدنا نعملها هلا بدنا نشيل هيدا الدجاج، افخاد الدجاج على حدا، وبدنا نصفي هيدا المرق. نشيل هيدا الدجاج خليه محافظ على شكله. عندي أرز بسمتي مغسول ومنقوع بدي أحطه بالطنجرة بداية، والمرق اللي صفيته من سلق الدجاج بدي أضيفه بهيدي الكمية كلها فوقه. لازم يغمره بشكل جيد لأنه بدي أسلقه. هلا هيدا الأرز رح أتركه مكشف بدون غطاء ليستوي عندي تقريبا 3/4 سلقة. عملية سلق هون عم بعمل، وبدي أضبط له ملحه. طبعا إذا المرق بده شوية ملح بضيف له شوية ملح. بعد 5 دقائق على نار متوسطة شوفوا عندي هلا هيدا الأرز كيف صار بهيدا الشكل. هلا بدي صفي هيدا المرق واترك الأرز وقلكن شو بدنا نعمل. هلا من بعد ما شلنا المرق تركنا شوية مرق عنده ليضله رطب. شوفوا هيدا الرز الخفيف الرائع جدا. بدي اضيف له كم شقفة زبدة هيك لنعطيه هيدي النكهة الدسمة والرائعة. وهلا بغطيه وبشيله عن النار وبتركه لحين التقديم. انا فضلت انه احط هيدا المرق مع الارز لانه عن جد رح يعطي نكهة وفرق كبير بالطعم. هلا نعمل هيدي الصلصة. بدي انقع فيها الدجاج وبدي احطه بالفرن مقلاي على النار. بحط بقلبها زبدة وبرجع بضيف الزيت. اوكي. بعدين عندي بصل مفروم ناعم، بنعم البصل جيدا بدي اوضعه. كمان ثوم مفروم ناعم، بقلبهم ليدبلوا عندي شوي. هلا من بعد ما يتقلوا عندي شوي عندي طماطم مقشرة ومفرومة ناعم جدا مثل ما عم تشوفوا. رح ضيف معجون الطماطم، نضيف الملح، منملح. عندي هلا كزبرة يابسة، فلفل ابيض، كركم او عقدة صفرة، بابريكا فليفلة مجففة مطحونة، شوية حر مجفف، فلفل احمر مجفف، وعندي هون شوية زعفران. طبعا رح نستعمل الزعفران بهيدي الوصفة، بنضيف هيدا الزعفران فوقهم. وهلا بدنا نقلبهم سويا. هلا بس تقلبوا عندي بضيف لهم مي.
حركهم تقريبا شي دقيقتين على نار خفيفة بس لياخدوا على بعض. شوفوا عندي رزاتنا رائحة، رائحة الدجاج بقلبهم شي رائع. الزبدة شوفوا ما أحلاهم. هلأ هيدا الدجاج غطسناه شوي بهيدي الصلصة من قلبه، يعني أول شي على الخفيف مشان يضل محافظ على شكله، مشان هو مسلوق. نحطه بقلب الصينية لنحمره بالفرن. شو هاللون الرائع. هيدا الدجاج من بعد ما وضعناه بقلب الصينية بتحمل حرارة بتفوت على الفرن، بدنا نحط نرجع باقي الصلصة فوقه. منكتر الصلصة لأنه لازم يطلع عندي رطب، ولازم يطلع عندي بنكهة قوية ليعطي للرز اندماج طيب جدا. عن جد رح يطلع كتير طيب هيدا الطبق مشاهدينا الأعزاء. وهلأ بدي ضيف له شوية مي بكعب الصينية لأعطيه شوية رطوبة أكتر، لأنه ما لازم ينشف عندي تماما. هيدا الدجاج رح ندخله على الفرن محمى مسبقا 180 درجة الحرارة. بدنا ندخله تقريبا شي 20 دقيقة، ما بدنا اياه كتير ينشف، وهو اوريدي مستوي وبنقدمه. هلا مقلي على النار كمان بدي احط شقفة زبدة. شوفوا عندي هلا في شي طيب. عندي هون هيدا الكرز المجفف بدي اضيفه فوق الزبدة. قلبهم شوي على نار خفيفة، طبعا عم نشتغل هون. من بعد ما قلبناهم تقريبا لمدة دقيقة ضيف فوقهم شوية مي. حط كمية المناسبة من هيدا الأرز الأبيض. هلا بقلبهم سويا لياخد هيدا اللون الرائع. عندي هيدا الزعفران، شوفوا عندي حليته بالمي السخنة، بدي اضيفه فوق هيدا الأرز ليعطيني نكهة ولون رائع. وبدي احركه مع هيدا الأرز شوي تقريبا لمدة دقيقة. نصايحنا لليوم مشاهدينا الاعزاء: اذا بدي فرز شيء وعندي منه قطع، ان كان عجين او مثل اسكالوب او شيء ريدس او اي شيء، يفضل انه صفهم على صينية وبس يجمدوا عندي. ارجع حطهم باكياس، لانه اذا حطيتهم بالكيس قبل ما يتفرزوا رح يتفرزوا ورح يلتصقوا على بعض، وهيدا الشيء رح يعذبني بعدين. دايما لما بدي اعمل ارز ويكون عندي هيك خفيف وهش، لازم استعمل طنجرة كبيرة وواسعة وما كتر كتير الأرز فيها لنجاح الوصفة. لما بستعمل ماء أو مرق ساخن لطبخ الأرز رح يتبخر عندي بشكل أسرع. لذلك وقت اللي بستعمل ماء ساخن لازم ضيف الكمية تبعية السائل للأرز، لأنه بيتبخر أسرع. أما وقت اللي بيكون المرق أو الماء بارد فبدي أقلل الكمية، لأنه في وقت بده يغلي فيه ويرجع يسخن لا يتبخر عندي. ولا أطيب. شي روعة، خفيف نضيف، طعمة الزعفران. هيدا المرق عطى طعم فرق كبير عن جد. مشاهدينا الأعزاء رح ندوق هيدا الدجاج لأنه بيمتزج معه بشكل ومتناغم بشكل جيد جدا. عن جد موسيقى رائعة رح تكون بتمكم لما تاكلوا
هيدا الطبق جربوه لأنه شي ناهي على الآخر. مشاهدينا ما تنسوا الاشتراك واللايك والشير. بدي أقول لكم إلى حلقة مقبلة من مطبخ شيف أحمد.